What's up guys، معاكم جو با. اليوم ال épisode نتاعنا باش تكون الفرق بين un ami contre un meilleur ami. Donc كيما تعرفوا، فما فرق ما بين تسليمه نتاع ami عادي وتسليمه نتاع meilleur ami. حكيت على 6 انا كيف عليكم فاقل يا اخي، تو في بلادها هي. شوف، مش كيفك عليهم. ليه ليه ما صدقت؟ بس عليك ربي كبرت، ها كبرت. ومن ال réalité نتعداو للفيسبوك، تبدا تحكي مع واحد صاحبك انت وياه صحة صحة بالقدر. صحة صحة وبالقدر، صحة صحة وبالقدر، ماذا بيك تخلي، صحة صحة وبالقدر، صحة صحة وبالقدر، ماذا بيك تخلي، صحة صحة وبالقدر، صحة صحة وبالقدر، صحة صحة وبالقدر، ماذا بيك تخلي، صحة صحة وبالقدر، صحة. اما صاحبك اللي انت وياه اصحاب ودقله و famille ودقداق وبالروح وبالدم، شو يعمل؟ هو ليه ليه؟ اسمع، الفيديو ليش كامل حلو؟ تو مش كامل. يا الفيديو هذا اللي بعثوه لي يا اخي، شكون ضربوه زعما؟ كامل لك يا اخي. والله عرفتك يا ولد حرام، يا عاير يا هامل، ما تحشمش تقتل ورسميمتي ولا بهيم حاطين بهيم ينطق الشهادتين، سبحان الله. شنو يا بهيم انا شهادتين؟ مثلا بهيم كان انت يا فرخ يا عاير. ولا يا ولا بهيم ولا ويا بهيم. ومن الفيسبوك نتعداو للضيافه. عندك صاحبك عادي simple ami، كي يجيب حداك الدار بالرسمي تقول عبد اخر معناها. يلا راني جيت بعد فر صاحبي اسمه عزيز. ادخل عزيز ادخل. يا ودي ادخل الدار دارك، امشي ادخل. شفتك خديجه من با 4 ساعات تقول شنو اصحاب على الاخر. ادخل هاي. لك السلام عليكم. Par contre كي بدا يعدي جماعتين بحذاك باش تولي هكاك كيما تشوف. لا فديت. وينو حام انت حليم؟ عليك، بس عليك. في راسك direct. وينو حما هوني؟ اي يما دي وينك؟ هيا يا بابا تروح قريب يبدا باش نحط اليسا ترى الفرق. انت وينو حما يا اخي؟ في التواليت، أو جيت في التواليت. التواليت، ديما في التواليت. يا تاب مش تعرف جيري، الدنيا باردة وانا جيعان، تعرف حاجة سخونة كيك مش خرج الاخر من التواليت. هلا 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 هلا، اني حطيت مايونيز كاتشب ويدو. باش تعمل هنا يا ابو حميد؟ خلص الحمد لله على الخير. طلع مش يبدا ليفربول وساوثامبتون. ها؟ ساوثامبتون والله مش normal. ونفترض معناها نهار يجيب شي يجيب بحداك صاحبك simple ami كي وتريمسوا مع بعضكم وترقدوا معناها في اخر الليل، معناتها شوف كيفاش توفى الحكاية. جاك النوم؟ لا ما جانيش النوم. وانت جاك النوم؟ لا انا ما جانيش، قال مازال في ثنايا خذيتك سي جمال. اما كان يجيك صاحبك هذاك الباهي اللي تحبه بقلبه ورب، فهمت كيفاه؟ يا وجهي كان قريت وليد عمي من الاخر معناها. نفترض مرة نهار ماشي مع صاحبك كذا عادي simple ami، تعمل كي تك تحت يجي يقول لك ستار صاحبي وهذاك حد البيس نوض لك حوايجك مش على روحك. اما خويا كنت مع صاحبك وكذا شداك حتى ريت موت. تعرف نحبك دوا تكور سندين ايه توا من بعد كي هبط له تاك الاخر جا direct. لحظة لحظة لحظة، كي ترى شنو تذكرت يا خرا توا. هبطوا العكاشي. يا ليت فوت العكاشي التاع بتاعك لهنا في نفس البلاصة، ذكرتها ولا؟ ذكرها لهنا ولا؟ عملت كيف؟ والله ما ننساها والله. احمد كان تشوف شو ذكرت، تتذكر ذكرت يا بتاعك هذاك وين؟ غادي غادي راك سلمت على راسك. احمد احمد برمس يا احمد. اما كي تتحط بيناتكم ماكله انت وصاحبك هذاك simple ami يوحشني يا معلم، تقول فيه عرس ولا ما نعرفش انا بحذاكم شكون تاكلوا هكا ومحليكم. بسم الله كول ولا عندك كول انت. والله عندك انت شو ضيف خفيف تو بحذايا لازم تاكل انت قبل معناها. خويا على راحتك. نقول لك ما ياكلوك الا ما يبداو الضيوف ياكلوا. انا ناكل شوية كي تكسع كول. بنين ولا بنين يعطيها الصحة. قالك يعطيها الصحة امك ولا فاضي. عايشه تبارك الله عليها. بنين ولا بنين. وما كان جي صاحبك الاخر يا معلم لطف يا ربي، وكا باش تشوفوا خويا غتيلي انا حاط لهم برسم. اوه صاحبي الحس يا باهي، صحة هبط يديك، هبط يديك. بعض برسم. هبط برسمك حسام اكلين ماء وملح. عندك زوز كسكروتات وزوز ياغورتات حسام. قعد برسم بنين. كل ما نجيش ما ثقيف ثقيف راس. والله مين مش راحة. واو عطيني كا ورجع. عندك واحد. عطيني ورجع قلت لك. خلينا ناكلوا معاك قاسمين كل شيء. سمعت انا سويس. انا فلوت وربحت. Donc كيما تعرفوا ثم فرق ما بين التسليمة نتاع ami عادي simple عادي معايا و ami meilleur ami simple بالرسم simple بالرسم. ان شاء الله اليوم يا ولد الحرام. لحظة خليني اكسيون. يا ولد الحرام والله عرفتك تاع البوق يا فاسق. بوق طلعت الميكرو. طلع هبط ياسر. يرتاح هذاك بين الضوء وهويه. جا في الواحد ميسير تتكنفر بيه تولي عاطيها فورمه راسك يتفورم بالكدا. Donc لنا نكون وصلنا لاخر الفيديو وان شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد، وما تنساش تحط like share subscribe.